هذاك الاسكوبار المالي قال له بغيت نتجنس، قال له انا بغيت نولي مغربي. قال له سعيد ولا عليك، حالها قريب. قال له تبعني. داه الزاكوره، واحد البلاصة تما ما عقلتش بالضبط، المهم على اي داه الزاوية الناصريه، كاينه تما الزاوية الناصريه، والتحيه لها، من اقدم الزوايا في المغرب هذه الزاوية الناصريه، من بين اقوى. فداه عندك الزعيم ديال الزاوية. انتم شوفوا هاد الناس شحال واعرين، ماشي غا يتعامل معاه معاملة، ماشي غيديروا غدار، وماشي غا على حساب هاد الموضوع، وغاي ماشي غيجنسوا وغيردوا شريف كاع الشيء. الا بغاو يردوك شريف والزاويه غيولي شريف. دابا الاسكوبار غيولي من الشرفة ديال البلاد. دا عندك السيد داك الزعيم، قال له بغينا اشهاد، قال له انا كنشهد له هذا راه مغربي، وها كيف قال له راه ناصري، وراه مع باه ناصري ومو.